رحيل جون ادوارد المفاجئ. احنا عرفنا امبارح على ابلكيشن زملكاوي جون ادوارد يرحل عن نادي الزمالك. طيب ماشي، نزل على موقع او على الصفحه الرسميه بتاعه نادي الزمالك جون ادوارد يرحل عن نادي الزمالك. بعد 5 دقايق ولا 10 دقايق شيل يا ابني الكلمتين دولت من على الموقع، وشيل يا ابني الكلمتين دول من على الصفحه الرسميه بتوع الزمالك. حاضر ماشي يا فندم. بعديها ب 10 دقايق تانيين نزل يا ابني البيان تاني: تم رحيل جون ادوارد عن نادي الزمالك. وهكذا برضه على الابليكيشن، وهكذا على الصفحه الرسميه بتاعه نادي الزمالك. طيب كلام جميل. القاهره 24 راح منزل نفس القصه. طب هو جون ادوارد مشي ليه؟ جون ادوارد مشي علشان مجلس الاداره مش عاوز يوفر مستحقات لاعيبته. مجلس اداره مش عاوز يوفر العقد بتاع فوك روزوفيتش المدرب الصربي الجديد، مش عارف يوفر له الفلوس ديت. فقال لك خلاص احنا نعمل ايه؟ لا مش هينفع جون ادوارد. فقال له طب ازاي؟ طيب يا جماعه، ما احنا داخلين على دوري ابطال افريقيا، ده احنا هنقابل البط الكيني في دوري ابطال افريقيا، وهنقابل الدنيا والدين، ده احنا ايه يا جدعان في ايه؟ قال له لا مش هنعمل دوت ومش هنجيب مدرب، واعلى ما في خيرك اركبه. جون ادوارد قال لي بس خلاص، قال الاستقاله هي يا باشا انا ماشي. طيب انا عاوز نظره قدام شويه. هل بعد ما جون ادوارد مشي، هل تفتكر ان مجلس الاداره ممكن يحل او ممكن يربط؟ هل تفتكر ان نادي الزمالك هيعرف يعمل حاجه في الموسم الجاي؟ ده سؤال لاخواتي الزملكاويه يجاوبوني في التعليقات. سلام.